قلت لك السرعه المحدده بالطرق الخارجيه 100 اعلى شيء، راح تلتزم بها؟ طبعا. انا هسه كقانون بيان نازل مرور يعني بدون التزم. تلتزم؟ التزم. موجوده شيء توضيحه بالشارع، اقرا اشوف التزم. السلام عليكم. شلونك قلبي؟ شلونك؟ اذا اقول لك ليش مشى نلتقي وياك لانه برامجك كلها متابعينها. زين ما راح احاسبك، هم راح تقول نتمنى نلتقي. ليش مشاهد الاحزان؟ والله هسه صعدنا احنا. هسه صعدنا انتم؟ صعدنا ما ملحقين هسه. يعني هسه صعد لو تخاف على الستره تتعقد؟ لا انا مرات البس ستره من البس الحزام اقول راح تتعقش بس اتركها عادي ما تعقد. لا اني ما تعرف يعني جدا اطبق القوانين واحترم القانون، واول واحد اطبق القانون بالشارع. تشد الحزام هاي واحد. انا حاضر وحتى اذا غرامه هم. لا شد حتى اظل اسولف وياك. شد الحزام لان انا عندي غير سؤال. سمعت انه المركبات الحديثه اثناء السرعه تكون غير امينه. والله هو هذا حقيقه لاحظناه، يعني هسه انا عندي ال 2000 يعني متابع الموديلات كلها من ال 2004 هسه 2012 هذه الموديلات الاقدم امتن. مجربها بالسرعه؟ اي الرزانه؟ اي ذيك امتن. الموديلات الاقدم ايش قد ماشي بيها؟ يمكن عندي بعد حالات صارت مقبطه سكليتر. يعني 200 ايش قد؟ اي 240. هاي لا هذا ما اقدر امشي به حقيقي. يعني ايش قد ماشي بيها اكثر شيء؟ ماشي 180. مشاد الحزام يعني وقفت يم السيطره. مجربه بالسرعه الرزانه مالتها؟ اي والله وين نمشي سريع يعني بس خارج بغداد سريع. رزني ايش قد يعني ماشي تقريبا موصل بها السرعه؟ بس على جسر طابقين في مره واحده. ايش قد يعني؟ 160. خلف الله عليك. بساطة أحبائي العراقيين يحجون براوتهم ما يدرون احنا دا نوقعهم بمقلب. 160 على الجسر أبو طابقين. إيش قلت لروحك؟ إذا طفر عندك روط لطق تاير. صار لكم ايش قد تمارسون هذه الهواية؟ والله سيدي يعني تقريبا من 2004 بدينا بهاي الهواية. كم حادث وقع منكم؟ والله سيدي حوادث كلش هواية يعني انه يعني اثناء ممارستكم؟ اثناء ممارستنا الحمد لله والشكر يعني ما صار عندنا حادث احنا، بس اكو غير جروبات سوت فعاليات صاعدها حوادث هواية. انتم بادرتوا فد مبادرة هي هذه اللي خلتني انه اجي واسوي اللقاء وياكم ونتكلم عليها. أنا أريد تتكلم لي وبعدين أسألك عن المبادرة. والله سيدي هي شغلة إنه إحنا كنا ندري السرعة ما حلوة، والسرعة تؤدي إلى هواية مشاكل، من ضمنها إنه هواية يعني يتأذون بها، بالإضافة إلى إنه الشارع مو ملك واحد، فمن يأذي روحه ما يأذي روحه لوحده، حيأذي المقابلة أكيد. هاي منتهي من إذا في حال حدوث حادث أو أي شيء من هالقبيل. فإحنا يعني شلون حاولنا نحد من هاي الشغلة، أطلقنا حملتنا بالجروب إنه حملة لا للسرعة، واتفقنا يعني إنه الولد كلهم الموجودين وحفزناهم إنه يلتزمون بالسرعة بالشوارع العامة، واللي إحنا ندري حسب معرفتي اني ومعرفه الولد انه الشارع يعني اكبر شارع عام عندنا بالعراق ما يتحمل ازيد من 80. فاحنا اطلقنا هاي الحمله قلنا لهم الشارع العام اللي ما يتحمل ازيد من 80 ممنوع المشي به نهائيا، وانه السرعه بعد نلتزم بالسرعه المحدده. ملتزمين بيني وبينكم يعني مو بس هاي نشرتوها نمشي 80 ملتزمين؟ لا سيدي ان شاء الله ملتزمين. طيب السبب الرئيسي اللي خلاكم تسعون بهذه الحمله؟ والله سيدي هوايه من اصدقائنا الكلش عزيزين علينا، يعني انتقلوا الى رحمه رب العالمين العزيز الجليل، فاحنا ما نريد نفقد اشخاص بعد يعني غيرهم هم عزيزين علينا، وهاي الشغله يعني حاولنا نسويها عم نحد من هذا اخوان الاعزاء، طبعا مع احترامي للاغنيه، هذه الاغنيه انا بديت اذا سمعتها اطفي الراديو نهائيا، ما اقدر اسمعها لان هذه المأساة كبيره جدا. اصدقاء اللي بدأوا يلتزمون بالسرعه بسبب فقدانهم لزميلهم توفى اثناء هذا الحادث. محور هذا التقرير اللي عرضناه احنا باتجاه باربع اتجاهات. اولا، اخي الاب رب العائله، من حقك ان تفخر بابنائك، لكن
هل هذا الحق يعطيك الحق أنه صعد ابنك تخليه يقود المركبة وعمره 15-16 سنة؟ أقول لك لا. لا سمح الله إذا سوى الحادث ايش راح يصير بيك؟ مو نشوفك بالشارع الله يكفيك الشر وتبكي؟ نجي على الابن يا أخي، كل واحد من الشباب خلي يسمعني، خلي يلزم له سكينة صغيرة مو كبيرة يا معودين ويجرح ايده، يشوف الأذية شنو هي راح تسبب له. تدري أنت شو تسوي بأهلك إذا صار عليك شيء؟ تشلع وصلة من كبدهم. تدري يعني شنو؟ وسلم جرب. إخواني أحبائي أبنائي، السرعة ترى أنتم مو بس تأذون نفسكم، تأذون غيركم وعوائلكم اللي تخلوها وراكم. الاتجاه الرابع، سادتي المسؤولين في مجالس المحافظات، أمانة بغداد أنا حسب معلوماتي أنه في طور مشروع الشرطة الذكية أكيد الروتين المؤخر والعروض، هاي المسائل اللي بيها كاميرات لضبط السرعة، رادارات لضبط السرعة. في محافظة العمارة ذيقار، أعتقد ذيقار نصبه، باقي المحافظات ذول أبنائكم، خلي نحافظ عليهم، خلي نحاسبهم وفق قانون. يعني مو أنا أشوف عينك ميزانك وأنا أقول ده يمشي سرعة وغرم، هذا غير جائز، يصير بها ظلم. هذا الرادار قد يكون سعره بخس، مجالس المحافظات دعمهم إلى أجهزة المرور في وضع هذه الرادارات والكاميرات لغرض ضبط هذه المخالفات. أخيرا أنتم لاحظتوا الشباب والطموح وشون نحافظ على نكبح هذا النشاط اللي عندهم. لاحظتهم في الجادرية شغلات اللي يسموها بالعامية التفحيط، منعوا منها. لو تطلعون على الانترنت تشوفون الكلام اللي بيناتهم، بدأوا يطلعون بال11 بالليل على خطوط المرور السريعة، يسابقون يتراهنون منو يفجر الإطار. ترى هذه مأساة، وهذه يعني أنا أقولها كارثة. إذن نداء الأخير إلى السيد وزير الشباب والسيد رئيس اللجنة الأولمبية المحترمين، هم الشباب سعوا للحصول على ساحة، لكن يجب أن تكون هذه الساحة بإشراف اللجنة الأولمبية أو وزارة الشباب. ولذلك دولة أبنائنا لو وضعناه في كفة ميزان يطلع يتسابق على طريق المرور السريع يؤذي نفسه ويؤذي غيره، لو نسيطر عليه بساحة أصولية نظامية بها شروط المتانة والأمان ويحافظون ونحافظ احنا كنا على السرعة في الشوارع اللي بدأت تحصد أرواح أغلى الناس عندنا وهم شبابنا. أتمنى السلامة للجميع إن شاء الله، وفاصل ونواصل وياكم. تخفيض على المكالمات يصل إلى 30% طول النهار وأكثر من 70% طول الليل. يلا اشترك مجانا واتصل على نجمة 333/8. أنا اليوم مسافر من بغداد وراح أخابركم وين ما أروح، يعني خطة زين باقي وياي. يابا أنا اليوم باسطنبول، بس لو تدري شلون بيها مكانات حلوة. يا معود صدق تحكي، أقول البرجين نفس الطول. اليوم راجعين من بيت الله ودعيت لكم واحد. تجول مع زين بأوسع تغطية حول العالم. خابر واستلم مكالماتك بأسعار جديدة ومميزة، واستلم الرسائل ببلاش. التجوال أحلى ويزين. علينا عروض الإنترنت وعليكم الاختيار. أقوى عروض الإنترنت بين يديك من زين، يمكنك استخدامها على موبايلك أو عبر مودم زين إيجو. اختر ما يناسبك من العروض بإرسال رمز الاشتراك برسالة قصيرة إلى الرقم 21777 واستمتع بتصفح الإنترنت مع زين أينما تكون.
اخواني الاعزاء طبعا نواصل وياكم ان شاء الله. الاخ عادل من الحسينيه منطقه بوب الشام والحسينيه، واهالي الحسينيه يشكون ونقل شكواهم انه يطلبون جسر لعبور المشاة. حوادث كثيره للدهس تقع ضمن هذا الشارع وقرب مستشفى الشيخ ضاري. اذا هو النداء موجه للساده المسؤولين على هذا الطريق لوضع جسر لعبور المشاة، لكن بالمقابل احنا ان شاء الله نسعى مع الساده المسؤولين كمديريه مرور عامه مع الساده المسؤولين، لكن المطلوب منكم يا اخواني تعبرون على الجسر. ايضا حول السرعه، تقاطع ضمن بغداد، شوارع تم اكساها بصوره اصوليه نظاميه بدات السرعه بها، عدم مراعاه لقواعد الاسبقيه